اهلا بيكم معايا في قناتي قناة مهز لايف للاكل الصحي. هعمل معاكم النهارده بسكوت الشوفان بالشوكولاته، شبه بالظبط البسكوتات الجاهزه. هعمله معاكم بطريقه سهله وبسيطه جدا وصحي، كل مكوناته صحيه. تابعوا معايا الفيديو للاخر علشان تعرفوا طريقه التحضير بالتفصيل. كمان اللي مهتم بالسعرات هقولها لكم في نهايه الفيديو كله بيكون مهم. ما تنسوش بقى قبل ما ادخل معاكم في طريقه التحضير والمقادير اللايك والشير والكومنت الحلو، الاشتراك في القناه لو لسه مش مشتركين، ويلا بينا على الوصفه والطريقه على طول. مقادير البسكوت معايا سهله وبسيطه جدا. اول حاجه فيها هو دقيق الشوفان، تقدري تجيبيه على طول جاهز من السوبر ماركت، وتقدري تجيبي برضو انتي حبوب الشوفان الكامله وتطحنيها انتي في البيت في الخلاط او في المطحنه او في الكبه، في اي حاجه يعني بتطحن، بتبقى شبه الدقيق كده ناعمه بالطريقه دي. انا بطحنها كويس علشان كمان ما اضطرش ان انا انخلها، لان نخاله الشوفان دي مهمه جدا في احساس الشبع. المقدار اللي انا هستخدمه من دقيق الشوفان هو 1.5 كوباية. ضفت عليها معلقه صغيره من البيكنج باودر ورشه بسيطه جدا من الملح. هستخدم في التحليه سكر دايت معلقه او 2 او اكتر، كل واحد يستخدم على حسب رغبته يعني في السكر. وكمان ما تنسوش ان هيبقى فيه تزيين بالشوكولاته، فما تزودوش قوي السكر الدايت برضو عشان ما تبقاش سكرها عالي قوي في النهايه. وبالنسبه للسكر الدايت لو عايزه بديل، ممكن تستخدمي معلقتين مثلا من العسل. لو عندك برضو سكر بني ممكن، عندك سكر جوز الهند ممكن. معايا كمان 1/4 كوباية من زيت جوز الهند او زيت نباتي او زبدة، دوبيها وخدي منها معيار 1/4 كوباية. كل دي اختيارات برضو للمادة الدهنية. هي دي ببساطة كل المقادير. وطبعا اللي حابب يضيف بيضة في الوصفة يعني لزيادة القيمة الغذائية برضو مفيش مشكلة ابدا، حطي بيضة معانا في الوصفة. اول حاجه معايا هنزل بيها هي المقادير الجافه، اللي هي دقيق الشوفان اللي عليه البيكنج باودر. هنزل بالزيت 1/4 كوبايه زيت او زبده زي ما انتوا عايزين. وكمان معايا معلقتين السكر الدايت. بعد ما ضفت كل المقادير معايا بالطريقه دي، ولو حابه تضيفي بيضه زي ما اتفقنا ضيفي في المرحله دي. وهبتدي بعد كده انزل بالسائل معايا اللي هو ميه او حليب. معايا الميه اهو، وبنفس الكوبايه بقى اللي استخدمتها كمعيار. انا ثبتها معايا في كل حاجه، كوبايه عاديه جدا من البيت، ثبتها في قياس الزيت وفي قياس الدقيق، ومعايا اهو كمان الميه. وهقول لكم برضو في النهايه احتجت ميه قد ايه بالظبط. اللي هيستخدم بس بيض في الوصفه هتحتاجي كميه اقل من الميه، لان البيض بيعتبر معانا من السوائل في الوصفه، فهتحتاجي ميه اقل من اللي انا كمان هستخدمها. هننزل بالميه شويه بشويه، ما نستعجلش. ما شاء الله يعني في ناس كتيرة جدا بتجرب البسكوتات اللي انا بعملها وبتعجبها الطريقة، ويعني بقيتوا اساتذة في بسكوت الشوفان. ما شاء الله عليكم. بتبسط جدا بصراحة بتطبيقاتكم، بان انتوا بتشكرولي في الحاجة. الحمد لله، يعني هو ده اصلا الهدف من القناة، ان انا افيدكم يعني. انا خلاص هعمل بايدي بقى عشان احس القوام، عشان ما زودش المية. ممتازة، شايفين العجينة عاملة ازاي؟ لمت. انا عايزاها تكون طرية في ايدينا زي ما انتوا شايفين كده، وفيها سنة بسيطة قوي من التلزيق. لما اسيبها تريح لمدة 2 دقيقة ولا حاجة، التلزيقة البسيطة دي هتروح، الشوفان هيمتص السوائل الزيادة وهتروح. بالنسبة لكمية المية اللي انا استخدمتها هي 1/4 كوباية، بنفس الكوباية اللي انا عايرت بيها كل حاجة. سبت كده العجينة تريح حوالي زي ما اتفقنا كام دقيقة بس. لو جيت لمست العجينة بصوا هلاقيها خلاص مش بتلزق خالص في ايدي، ولا بيطلع اي نقطة تلزيق، وفي نفس الوقت لسه طرية وجميلة مش مفرولة. هطلعها دلوقتي من البولة او الطبق اللي هي فيه، وابتدي افردها بقى ما بين كيسين. افضل طريقة للتعامل مع بسكوت الشوفان هي ان انت تفرديها ما بين كيسين، لان بيكون في سهولة في الفرد كده، ولما بتيجي تقطعيها وتطلعيها بتطلع معاكي بمنتهى السهولة من غير ما تتقطع منك وشكلها يبوظ. والكيسة طبعا ندهنها بسيط قوي من الزيت قبل ما نحط عليها العجينة، واغطيها بكيسة تانية وابتدي افرد بالشكل ده. هتلاقوا بقى في مرونة فظيعة في ان انتوا تفردوا العجينة. وابدأ بقى استخدم اي شكل قطاعات متوفر عندكم حابين تستخدموه. انا طبعا هستخدم الشكل اللي هو المدور المزجزج ده اللي شبه الوردة، وهبتدي اقطع بيها. بس لو مش متوفرة عندك الشكل ده استخدمي اي قطعة تانية زي ما انتي تحبي. وهعمل كده اهي
اهي هوريكم السمك. بصوا ده بيكون شكل البسكوتة، وده سمكها ممتاز ممتاز، مش رفيعة ومش تخينة. بخلة هبتدي اديها كده كام خرم، حوالي كده 5 خروم ولا 6، مش كتير يعني. بالطريقة دي شايفين الطريقة سهلة وبسيطة ازاي، واي حد يقدر يقوم يعمل البسكوت ده في كام دقيقة بس، والنتيجة بتطلع رائعة بجد. بصوا البسكوتة بتطلع بسهولة ازاي من الكيسة اهو، ده شكلها. عايزة اقول لكم على معلومة، وانتوا بتشتغلوا لما تخلصوا تشكيل اول جزء كده في العجينة وتبتدوا تيجوا تجمعوها، ممكن يقابلكم ان تلاقوا العجينة معاكم فرولت زي ما حصل معايا كده. انا العجينة معايا فرولت، نشفت شوية مش طرية زي ما كانت وانا لسه ببتدي اشتغل فيها. فايه الحل؟ العجينة كده باظت؟ لا طبعا ما باظتش. انا بوجه طبعا كلامي للي ما عندوش خبرة في استخدام عجينة الشوفان. فلو حصل معاكم الحركة دي، حطوا نقطتين من المية وتجمعوا العجينة دي من تاني وتبتدوا تشتغلوا بيها تاني. بيكون شكل البسكوت معايا بعد ما خلصت تشكيل العجينة كلها. شايفين ما شاء الله من كوباية ونص دقيق بس طلعنا عدد بسكوت قد ايه. دلوقتي انا هدخله الفرن على درجة حرارة 180 في الرف الوسطاني. ده كده معايا بيكون شكل البسكوت بعد ما طلع من الفرن. البسكوت هش ومقرمش وخفيف جدا. بالنسبة لتفاصيل التسوية ما بيغيبش خالص في الفرن، قعد معايا حوالي ربع ساعة بالكتير عشان يقرمش بالطريقة دي. واول لما بياخد لون ذهبي من تحت كده انتي بتعرفي خلاص ان هو استوى، تبتدي تفتحي عليه الشواية تديله لون ذهبي بسيط من فوق الوش وانتي واقفة جنبه. وبعد ما بتخلصي تسوية البسكوت اطفي الفرن وسيبيه جوه شوية، ما تطلعيهوش، علشان الصهد والسخونية اللي لسه بيكونوا في الفرن بيساعدوا ان هو يقرمش معاكي اكتر واكتر. ظبطت البسكوت كل طبقتين على بعض بالطريقة دي في مقاس بعض تقريبا، وسيحت كام مكعب من الشوكولاتة الدارك، وابتدي اخد كده طبقة البسكوت احط عليها شوية من الشوكولاتة الدارك في النص كده، ما نكترش برضو، وبعدين ابتدي احط اهي. شايفين؟ لو هتكلم بقى معاكم في سعرات البسكوت، هو طلع معايا حوالي 15 بسكوتة بعد التلزيق بالشوكولاتة. الواحدة منهم بالشوكولاتة كده زي ما هي هيكون فيها حوالي 74 سعر حراري. جميلة جدا ومشبعة جدا جدا، اكتر بكتير من اي بسكوت شوفان ممكن تشتروه جاهز من السوبر ماركت، لان التاني بيكون فيه خلط حاجات كتيرة قوي، يعني الله اعلم اصلا هو معمول بالشوفان بجد ولا مخلوط معاه دقيق تاني، وبيبقى فيه سكر وبيبقى فيه زيوت مهدرجة. فالافضل ان احنا نعمله بنفسنا في البيت، طريقته سهلة وبسيطة زي ما شفتوا معايا في الفيديو، ومستنية ان انتوا تجربوه، ترجعوا تقولوا لي رأيكم في الكومنتات، واشوفكم ان شاء الله مع فيديو جديد. باي باي.